Première mi-temps كان ال flottement حيت جاو trois actions و on a encaissé les trois premières actions، وهذا الشيء effectivement dû à la concentration، حيت deux balles arrêtées. On a insisté، عرفنا بان ايطاليا مزيانين في les balles arrêtées، on a insisté على هذا الشيء، خدمنا على هذا الشيء. C'est formateur pour البنات، ماشي مشكل، c'est formateur pour البنات. هادي نحاولوا نكوريجيو ce qui est à corriger، mais مني تحرروا suite à quelques ajustements اللي درنا و un discours positif، حيت هاد البنات بغينا ولا كرهنا راه عندهم 14 و 15 و 16 عام، donc هذا الروح اللي تيديروا وهذا المستوى اللي قدموه في deuxième mi-temps، انا sincèrement je suis très fier من هاد البنيتات. Malheureusement public ما هاديش يكون قابل، كنتفهمها. نتمناو نتداركوا، نتمناو تكون عندنا plus de réussite، mais هذيك ال deuxième mi-temps غادي نتبازاو عليها، ناخذوها comme référence وغادي نخدموا عليها. كيفاش حسوا الضغط؟ بطوله كبيره، ما كاينش تجربه كبيره، كيفاش حسوا الضغط، خصوصا ان الجماهير كتسنى انجاز كبير، خصوصا مع التطور ديال الكره الوطنيه؟ صحيح، كاينه une dynamique كبيره، ومن المنبر ديالكم تنهنئ الاطار، ال collègue سي وهبي على التتويج ديالو بكاس العالم ودوك الوليدات، والحمد لله كاملين فرحانين. Effectivement كاينه une dynamique اللي كدير علي كتخلي انه يكون واحد les attentes، واحد الانتظارات. حنايا تنحاولوا en parallèle نخدموا مع هاد البنيتات، حيت هاد البنيتات راه هما المستقبل ديال كره القدم ديال l'équipe nationale. هذا الروح اللي تنشوفوا وهاد la qualité aussi، هاد الجودة اللي كاينه، لا تقنية لا تكتيكيه، كتخلينا اننا نكونوا متفائلين. C'est vrai que كنديروا des erreurs، on les paye cash، ولكن ملي غادي نبردوا وغادي نشوفوا la deuxième mi-temps ونشوفوا حتى la première mi-temps، راه حتى la première mi-temps، حيت on a encaissé في 20 minutes effectivement 3 buts، mais حتى la première mi-temps ملي نشوفوا، c'est vrai كان داك le flottement، ولكن راه ما كناش خايبين، كنا bien en place. البنات طبقوا، كانوا des ajustements وشفنا la deuxième mi-temps. كنا نتمناو انه يكونوا اهداف اخرى، والبنات حاولوا وداروا اللي عليهم. باقي عندنا امل، باقي عندنا امل، غادي نمشيو حتى الاخر. On reste avec la deuxième mi-temps. البنات حسوا بانه ils ont maîtrisé demi-finaliste ديال la Coupe d'Europe. خصنا ناخذوا هادشي بعين الاعتبار. كاع الفرق لاعبين des qualifications، حنا ما لاعبينش des qualifications. كاينين بنات اللي لاعبين اول مقابله رسمية مع l'équipe nationale. هادو ماشي اعذار، غير تنعطيكم l'information باش تكونوا عارفين حتى نتوما. حنا تنديروا اللي علينا، البنات كيديروا اللي عليهم، mais انا je reste بهذا الروح ديال البنيتات تاع 14 و 15 وهاد la maturité اللي وراو في une deuxième mi-temps بحال هكا، راه الحمد لله كاينين بوادر خير. Bah, on a tout donné comme.